السلام عليكم. يومكم جميل. بالنسبة للذبابة الطائرة أو الأجسام العائمة اللي الناس بتشوفها قدام العين، ممكن تبقى قدام عين واحدة أو قدام الاتنين. ممكن تبقى عرض لموضوع بسيط جدا إن هو تحلل السائل الزجاجي بتاع العين، وبيبان في صورة أجسام عائمة داخل العين بنشوفها على شكل ذبابة طائرة، وده مفيش منه مشكلة خالص طبعا بعد فحص العين. وممكن تكون عرض لمرض خطير من أمراض الشبكية زي الانفصال الشبكي أو نزيف داخل العين أو جلطة في أحد أوردة العين. وده من الحاجات اللي بتستدعي إن إحنا لازم نفحص العين ونفحص الشبكية وقت حدوثها. يعني دي لو حاجة لسه جديدة لازم نفحص العين في وقتها علشان نطمن على حالة الشبكية. لكن لو حاجة قديمة وموجودة معانا من زمان أكيد إحنا عارفين إنها شيء بيتكرر وإنها موجودة ومفيش منها مشكلة خالص طالما النظر بتاعنا سليم. اللي يخوف من الأعراض اللي هي بتخوف إن يكون في مشكلة في النظر أو جزء من الرؤية أنا مش شايف منه كويس أو عتامة ثابتة ما بتتحركش. هو ده بس اللي يخوف، لكن في الآخر ممكن تكون موضوع بسيط جدا هو تحلل السائل الزجاجي. شكرا ويومكم جميل.